Bienvenidos a la cantina de Minambolo. Ole, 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 ole. تحية مجددة مشاهدينا الكريم، ما زلكم على المباشر في برنامج استوديو الخضر. أنا كنت حاب نتكلم ربما تقييم لاعب لكن ناصر بويش إذا نسيت حاب يتكلم على إسلام سليماني. سيرتو على إسلام سي سير كو يفو لدير. ربما كي كان في القائمة تاع 23 الناس كانت تتساءل كيفاش هاد إسلام سليماني في القائمة، ما لعبش مع فينيرباتشي 6 أشهر ولا 4 أشهر ما كانش يلعب. بون مونك كومبيتيسيون. بون جو بونس كو جمال دار لو بون شوا تاع في القائمة. كيما قال لك فاروق، لعب لقاء واحد سجل هدف ومد هدفين، سي ديجا با مال. لكن نشوفوا اليوم بداية الموسم تاعو في موناكو كيما نقولوا نو كومنت. احسن لاعب تاع البطوله الفرنسيه، الهدف اكزاكتومون. احسن ممرر لا احسن من احسن لاعبين في بدايه الموسم. نعم. بلوس شفنا ضد البنين سجل هدف، اليوم سجل هدف. نظن مثلا انا قلت لك نو كومنت. نظن انه اسلام سليماني ميريت بلوس كو سا، لانه حتى اليوم في اللقاء تاع اليوم نشوفوا الشوط الاول ربما الوحيد هو شويه بالرحمه اللي يخرجوا يسورتي ديولو. هو بالرحمه. نعم. اكزاكت سورتي ديولو. نظن انه علامه كامله لاسلام. ربما تفضل رفيق. انا قلت لك كان سؤال تاع الصحافه مشروع قبل لا كوب دافريك في لا ليست تاع سليماني باسكو ما كانش يلعب. ما كانش يلعب. هذا لا ينقص من قيمه اسلام سليماني. الحاجه اللي مليحه فيه في النهايه لي شوا تاع لونترينور وداه كيما داو بوكو دو سيليكسيونور، داو دي جوار اللي ما كناش ننتظروهم من روجي ميلا، جابوه بقرار ربما وزاري في 90. براون تاع الارجنتين 86 كان تبليسه ولا خوزي لويس براون. فوالا في النهايه اسلام سليماني وسجل هدف في النهائي بضربه راسيه. موسوعه ناصر بويش في كره القدم. اسلام سليماني الحاجه اللي فيه مليحه، لاعب خارق للعاده، لاعب مش شخصيه قويه، مؤمن بامكانياته، يخدم بزاف، وجا من العين بنيان ومن بعد شراكه شباب الوزداد وراح لاوروبا ولعب في البرتغال ولعب في انجلترا وقعد هداف اليوم بالمنتخب الجزائري. ما تنساوش اللي عنده 29 هدف ديباسا ماجير بان بيت وراهو 5 بيت على احسن هداف بالحفيظ 34 بيت. في النهايه هذا اللاعب اللي احنا شفناه يعني ربما حابط خلاص الكارير تاعو بدات تنتهي على لاج دو تورونتو، فاذا به يلعب في موناكو ويدير بدايه موسم من طراز عالي. هذا جوار ما عندناش لاعبين من هذا المستوى اللي فور دو كاركتير واثق من امكانياته. وكي تولي سو البلون لازم اسمح لي رفيق، لازم تكون جمال بالماضي باش دير ثقه في لاعب. اسمح نكملوا دي طيب. في النهايه كل لاعب عنده نقاط قوه ونقاط ضعف. نقاط على المدرب ان هو عنده نقاط قوه، جو تات مليح، يلعب في لي سباس بيان، إلي باسور إلي بوتور. ما تنساوش هذا اللاعب ريميزور كلش. وي هذا اللاعب اللي باس اللي في لا كوب دي موند تاع دي بوت ودانا الدوزيام تور، او دا جوار دانا الدور الثاني، دخل للتاريخ اول مره في تاريخ كره القدم الجزائريه. ما تقدرش تنكر جهد هذا اللاعب اللي قلت لك كل لاعب عنده نقاط قوه ونقاط ضعف. احنا ولا مره نكرنا الجهد تاع جهه واحده اخرى. كاين يعني بيرسون كاين فيكساسيون على الاسلام سليماني. باسكو خريج المدرسه الجزائريه ولا كاين يعني حاجه شخصيه بين الناس وبين اسلام سليماني. انا نظن ماشي فاهمين كره القدم الناس هذو. انا هنا نقول لك فاروق يعرف السر مليح. يا فاروق يعرف السر مليح. نو الا باش انت كاركتير داسي. انا الصيف هذا مولا كوب دافريك جوست معاه ترو كونفيون مام وين تروح تلعب وكذايا. قال لك انا نلعب وبدل، ما حبش يقعد في ليستر. هو قال لي ما حبش يروح للبطولات القطريه ولا ما حبش. هذا هو. والاعلام الاجنبي في المونديال البرازيل كنا حاضرين كي ندخلوا في سون دو بريس، اول حاجه تكلموا عليها على اسلام سليماني. يقول لك سي با نورمال، هذا استجوار اكسبسيونيل، حاروا فيه يجري في كل لي سباس، يمد ريميزور، يطلع ويماركي، حاروا وقفوا لنا على جاو يهضروا يتكلموا معنا. هذا الجوار منين خرج؟ لا مستواه ما يسمحلوش يلعب في قطر ولا في الخليج ولا عنده مستوى. انا نقولوا جمال بالماضي ديكوفر انا جوار ماشي ديكوفر عاود حياه باسكو كان رايح لو كان ان اوتر اونترينور ما يشوفش فيه سورتو
سليماني صايي بعد يشوفوا لاج ديالو سي بون جا دي لور والإعلام اللي كان نو سي تو تافي دو زاتاكون عندك قال دي لور كذا جمال بالماضي هنا نقولوا له ماشي لا ديكوفري باسكو كان لا عاود حيالنا رولونسي واحد اسلام آخر، سليماني. الجمل بالماضي اللي حيالنا الاسلام سليماني وراه يحمرنا وجهنا اوطون ديزاجيرا دوك نجي لك او يحمرنا وجهنا اوطون ديزاجيرا دوك يتحل ولا فرانس فوتبول ليكيب يحضروا يلعب في موناكو جا تريزيغي جا سيميوني جا اوري فالكاو ما دارش. فالكاو ما دارش واش دار هو في 4 شهر، ماتش في في شهر. 1 موا صحيح. il a joué 6 ماتش 4 بيت صحيح. 5 بيت 5 نروح لك بلي لوان فارغ نروح لك يجاوب فقط ما ما كمليش علاش ما حبش يروح البطوله القطريه ولا السعوديه. والله غير قاعدين كيف بداو يعيطوا له الشيوخ هذوك تاع كتر- قطر كتر. كاين درا ما انا ما ندخلش في ايه معليش التفاصيل سيرتينمون اكثر. سيغمون ما حابش باسكو كان لحقوا شويه الخيط تاع موناكو باللي كدايا سنة موناكو انت ما تخافش ان جوار يشوف قطر وكدا ويقول لك لاش 31 نروح نعيش في قطر ولا موناكو تحت كيف النخله كيف. تحت النخله واني فاروق. إبا راح لموناكو ستانديفي موناكو اللي راهي لتحت ما بدوش البطوله في احسن ما يرام ضغط كدايا إبا راح وبوتيت ان شاء الله راح ان شاء الله سينا في موناكو باراتمون في لو ميم ماتش تاع موسى صايب كي راح لموناكو على ليبوك 31 ولا 32 موسى صايب شفناها يعني ان ترونسفير يعني اللي يرفع من قيمه موسى صايب سي لو ميم كا بور اسلام سليماني. والحاجه المليحه في اسلام سليماني كي جا المنتخب لا كوب دافريك وهو على باله بلي ماهوش يلعب في نيرباتشي قبل له ستاتيو دو رومبلاسون ما داش مشاكل في المنتخب الجزائري ضرب باش يلعب مالغري هو هداف المنتخب ونقد المنتخب في عده مباريات قبل له ستاتيو ودخل له ماركا هدف ومن دو باس انت كي ديسيسيف تشوف انت كي تشوف تكون هكذا بعد قاعده تشوف سليماني موناكو كدايا لافونسونت اللي يلعب فالكاو لا تاعنا بولجاح سد القضاء تاع السد هو التيتولار ولو انه بولجاح عنده امكانيات كبيره وي عنده نو امكانيات كبيره امكانيات كبيره لك الناس كدايا ويقول لك هذا سليماني نو هذا سليماني كانوا قال لك الناس هذا علاش يروح يلعب كوب دافريك ما عندوش بلاصه فاروق لو بلوس امبورطون سيك انت لما تروح اعاره نقولوا بري تروح بري راح بري لموناكو لازم نجور كي يروح بري لازم 4 5 6 موا باش ربما يخمم من النادي تاعو. هو في شهر يزون لو في لا لوبسيون تاع تما ماما هذوك اللي استراو حمر لهم وجههم باش هما يدخلوا حمر وجه كاع لا ماشي Je rejoins Nasser. Actuellement, Slimani, c'est le joueur enfant du moment. Exactement. Et c'est pas Malmadi, il était obligé de le prendre. Il s'est imposé par un joueur qui est prêté. Là, par exemple, quand j'étais en Suisse, quand on prend un joueur qui descend de l'équipe première, il doit les espoirs, ou là un joueur prêté, il sent qu'un joueur il n'est pas utilisé. Voilà, à chaque fois, il a été prêté. Rohmina, il s'est senti un peu. Il n'a pas beaucoup d'importance. Pour moi, il a une carrière exceptionnelle. Mentalement, il est très fort. Voilà. الشيخ كي طيح مع ان اونترينور اللي وانا نشوف في نفس الوقت أنا شبوس الهدف المسجل من طرف اسلام سليماني الواحد الهدف الوحيد البيت هذا اللي Et je laisse Nasser commenter ça. C'est vrai que Smaïn, on a discuté longtemps sur. بس تشوف انا joueur qui est en forme ولا il est en confiance. كيفية تسجيل الهدف. شوف الكرة كيفاش جاتو. كان عنده لا بوسيبيليتي باش يضربها بالبي دروا شو نعاودوا نشوفوا. بون شوف ضربها بالبي غوش كوم هو سان درواتي سان درواتي ضربها بالبي غوش هي لازم يوتيليزي لو بي غوش سي le mieux c'est ça coach d'utiliser le pied. Il a utilisé le bon pied. Je pense que c'est un joueur qui est en confiance. Exactement. معليش نعاودوا نقولوا من الهجوم نروحوا Juste par rapport à Slimani, quand il a été transféré à Monaco, son transfert a été beaucoup critiqué par les journalistes, par les consultants, mais tout le monde me dit mais qu'est-ce qu'il fait? Il y a Falcao qui part, Slimani, il a échoué partout, il jouera pas, il a été critiqué, le montant, bon, il n'a pas coûté cher. 10 millions. Voilà, il n'a pas tout coûté cher. Donc, il a travaillé et moi, je suis tout en admiration pour ce joueur. C'est pas un joueur exceptionnellement techniquement, il est bon, mais c'est un combattant, c'est un travailleur. Et moi, je suis vraiment tout en admiration et je lui dis vraiment chapeau. Il a une saison, moi je pense cette année, il va faire une grande saison. Et on va voir ce que Bounedjah, il fait la même chose. Si on envoie Bounedjah là-bas en Europe, est-ce qu'il va faire la même chose que Slimani? Ça, j'en doute.
لازم نشوفوا بنجاح في اوروبا باش يكون عندنا الجواب. نبقى معك اسماعيل الجديد. ربما لو نتكلم على البريستاسيون تاع دوخا اللي لعب 45 دقيقه الاولى وبعدها اوكيجا في الشوط الثاني. كيفاش شفت دوخا؟ كيفاش شفت اوكيجا؟ ربما لما نتكلم واحد نتكلم على اللاعبين مردود اللاعبين التنقيط. ربما نقاط نعطوا نقاط للاعبين. Je ne suis pas spécialiste des gardiens, mais il n'a pas été sollicité Doha. On n'a pas vu Doha à l'œuvre. Une fois sur balle arrêtée. Après, le but, est-ce qu'il devait sortir? Bon, le centre, il était parfait. Est-ce qu'il devait sortir intercepté? يسال في الهدف اللي تلقيناه. Ouais, je dois regarder. Je ne peux pas dire. لازم نعاود نشوف. Mais le centre était parfait. راك تشوفوا راهو على المباشر من الصور تاع زملائنا من التلفزيون العمومي. Déjà la qualité du centre. La qualité était parfaite. La qualité du centre. Ouais, il ne peut pas sortir là. Il ne peut pas sortir, c'est pas possible. C'est pas sa faute. Mais par contre, la deuxième mi-temps. البلاسمون تاع دوخا. Non, le placement تاع دوخا ما كانش في محلو. Il a fait le geste. Le puits d'appui, c'est bon. Il a fait le geste. شوف. Ouais, exactement. شوف جازوا البالون قدام. أنا معك. مي بصح هو c'est-à-dire دار لو جيست. regarde. Le geste une fois راح البالون. البالون بصح ضربوا باكومبو هذاك ضربوا منين جا. منين جا سي ديفيسيل. ناصر. Pour revenir. هو تبع لا تراجيكتوار du ballon الاولى. Impossible, il va sortir. Non, il ne peut pas sortir. pas. Il peut pas sortir. Non, le placement. C'est-à-dire, il voulait sortir, après tu dis qu'il a. Mais le placement تاعو ما كانش. Non, ما يكونش تماك. Par contre, Okidja, il était meilleur. Okidja était meilleur. Okidja était meilleur la deuxième mi-temps parce qu'il a eu quand même des bonnes sorties, il a intercepté une belle balle. Voilà. Donc. شو وين راهو يرايح ومولي ما شوف. لا شوف. لا باش نقعد في اليدي تاع اسماعيل. اوكيجا في الشوط الثاني نحسوا اكثر حضور تاعو في المرمى. يا بلوس دو بريزونس. اوكيجا نو شوف انا اوكيجا انا شفتو لا بروميير فوا شفتو لي غارديان موديرن. Une fois il prend le ballon et relance direct. C'est ça le foot. Le gardien il donne la confiance même ويطلع الريتم ثاني. Non, une fois tu prends le ballon, c'est toi le premier. قاعد خلاص هذيك تحكم بالون طيح لي جوار يولي نو خلاص هذا هو ان غارديان موديرن سي كوم سا. لا فرق كان اكثر حضور تاع اوكيجا في الشوط الثاني. صحيح يعني في المباراة. التصدي اللي مليح. لا انترسبتي vraiment c'est c'est ça. نو هذا قرار اللاعب. خلاص اذا بالك كان جوار ولا ان غارديان سي تقرا اللاعب. سي ميتي. معليش تكلمنا على دوخا على اوكيجا. تكلموا على مدافعين. نعم مدافعين اليوم انا بور نعطي لهم نحسبهم كاع ندير لهم كاع كذا نعطي لهم 4.5 sûr على 10 بزاف على 20 ما حبيتش نخلوها على تاع. Alors pour moi je peux pas noter parce que le travail défensif l'entraîneur que je suis le travail défensif c'est un travail de toute l'équipe. تنشيط c'est une animation. لا نهضروا شيخ. ما يكون لاعب عنده المهام تاع لي جوار سي دي فوت. كل لاعب عنده المهام كي نشوفوا لو بروميير بيت ونشوفوا ميم حسني البلاسمون ديالو تاع افون لو سونتر وين كان وين لي جوار انا دوك عاوشتها مليح حكم لو بالون تري زالاز وي في لو سونتر كيما ان سونتر كيما داك سي با لو غا اللي راح هكذايا ولا في ان سونتر بينيتر presque arrêté. Il a fait le centre comme une balle arrêtée avec deux actions les fait 1m90 ou la 80 كذا يخلوا un joueur هكذاك ما جاش هذاك لو سونتر اللي لا manque de concentration. C'est de la concentration. Oui mais la faute elle revient. Il y a beaucoup d'espace. Il y avait des boulevards sur les côtés et puis le centre parce que vous savez il y a la zone, il y a le travail la défense de zone et il y a la défense mixte, il y a la défense homme à homme. Il y a des entraîneurs qui jouent dans les 20 premiers mètres, on joue homme à homme, c'est-à-dire bien sûr. OK. Quand on fait le travail la défense de zone en zone, ça veut dire on oublie l'adversaire, c'est-à-dire le ballon et la zone. Là on a travaillé la défense de zone. Et là maintenant le football moderne, on fait la défense mixte, c'est-à-dire et la zone et l'homme à homme. Là on a vu que le Doha, هذا Doha il fait pas le geste هذا parce que aucune chance يخرج. Il a fait le geste تاع يخرج مي هو على باله بلي impossible يلحق البال. دار كلش بعينيه. Non دار روح. Non mais après le défenseur de la RDC de Congo, il était seul. C'est carrément seul, mais c'est pas normal. C'est pas normal. C'est-à-dire là où on fait le homme à homme, Cheikh même شو regarde l'axial mais l'arrière gauche regarde où كان même l'arrière gauche شاب اللي faute à la défense. Beaucoup de largesse sur cette. Beaucoup de largesse coach. 3 contre 1
سي كان بن 70 جو بونس اللي فارق خلاها بن مرة. 70. voilà. Non, mais juste, Même j'ai- dans la, pardon, Ok. dans la construction de l'action en elle-même, qui peut être au milieu de terrain, facilement. Facilement. Récemment, ils ont trouvé le gars sur la Exactement. gauche. هضرنا Transmission. بروميير ميطون Exactement. يافي دي بولفار C'est- هنايا ما يخرجش البالون ما تقدرش ناصر دونك هذاك اللي غوش اللي دار سونت انا حبيت يخوف نشوف وحده. بدايه اللقطه كيفاش المنتخب في وسط الميدان. الوطني استرجع في وسط الميدان بسهوله بسهولة. الكره من المنتخب الوطني وسط الميدان اللي كنا نعوموا في وسط الميدان. اسمع جديد نبقى معاك في مكان انت في مكان جمال شوف جاب انت في وقت مكان حسني انت في مكان جبل الماضي على مستوى الدفاع حسن واحد كيما حسني واحد كيما عبد اللهوي واحد كيما هل عندهم مكانتهم في المنتخب الوطني؟ Tout à l'heure, on en parlait dans les coulisses. On dit Hassani, est-ce qu'il a le niveau? Ben, le but, c'est Djibnah, ben, Chichouf, est-ce qu'il a le niveau ou la main le niveau? Aujourd'hui, il n'était pas à la hauteur. Maintenant, c'est à, Mais on peut pas le juger sur ce match-là. On peut pas le juger sur ce match. Maintenant, c'est à Djamal Belmadi de Exactement. le convoquer pour une prochaine fois ou pas. Maintenant, on peut-être dit, ouais, il n'a pas le بالك niveau. نشوفوه في لو ماتش بروشان يدخل بالك Voilà. peut-être. C'est-à-dire, sûr, le but, bien c'est sûr. de tester des joueurs pour voir est-ce qu'ils ont le niveau ou pas. Là, aujourd'hui, on a vu Hassani sur ce match-là. الماتش هذا ما ينا Pas با bon. نيفو Mais هذا ما عبد يعنيش باللي ما عندوش niveau international parce que niveau international c'est un statut international où tu l'as ou tu l'as pas. Aujourd'hui Hassani il m'a pas plu. Mais j'ai pas vu un bon joueur international. Maintenant c'est à Belmadi de voir le prochain match et de le tester, de le convoquer. ما لعبش في المنصب تاعو Voilà. Maintenant, on prend Ben Sebaini, on dit qu'il est axial de formation, mais il joue à Borussia Mönchengladbach, il joue à gauche, mais il n'a pas sa place. Ça veut dire, mais il n'a pas sa place. Il joue Aujourd'hui, pas. Actuellement, il joue pas. Il joue ni dans l'axe voilà. ni côté gauche. Non, mais qui ça reste chauffe quand le même un bon match, joueur. hein, ouais. Je parle dans son club, il joue pas. Maintenant, à lui de travailler, de aussi. C'est pour ça que j'ai dit, on est en post-Coupe d'Afrique. Il faut maintenant le rôle de l'entraîneur. Il faut maintenant le rôle de l'entraîneur de faire évoluer, faire développer نطوروا الفريق تاعنا كما احسن لا كوب d'Afrique. سليماني تيتيلار aujourd'hui كي تشوف سليماني نقولوا سي لوي لو نيميرو 1 Exactement. كوم عندك ان بونجاح Le rôle تاع بالماضي سي دو فير ايفولوي ليكيب ناسيونال نعاود يطورها باش يولي عندنا مستوى ونعاود نولي مقبله قال مباراه وديه انا لو مو ودي سا مو ديرونج il faut que match amical me dérange. C'est un match, c'est-à-dire inculquer la culture de la gagne. نلعبوا مع فريق نو سمعت انا وديه محاربوديه ça me dérange. رسميه باش نديروا ديفير بالرسميه. Exactement. C'est-à-dire انا il faut qu'on joue tous les واحد matchs يقول لك pour كي تسمع gagner. باسكو كي تسمع هواء يقول لك وديه حنا وديه شغل حب يا نورمالمون لي عبد اللهوي اللي عاد المنتخب الوطني انا عبد اللهوي كيفاش لقيت الماتش نظن ديفونسيفمون كان في المستوى اوفونسيفمون ان بو موا هو ايضا كما قال اسماعيل اون بو با ريالمون لو جوجي فاس ان ادفيرسير اللي ما لعبش اللقاء ودي لعب اللقاء 100% يفو دير سي فري كو لعبوا لي شامبيون دافريك لما تلعب ضد بطل افريقيا من المنتخب هذا تاع ار دي سي ماشي المنتخب اللي لعب في كاس افريقيا يا بوكو دو جور اللي ولاو اللي رجعوا مدرب جديد نظن انه فريق كان في المستوى لهذا صعب كلكو بار لا برودكسيون تاع اللاعبين الجدد هذا وصعب لا برودكسيون تاع الفريق بصفه عامه لكن باش نولي لعبد اللهوي نظن انا كان في المستوى. نعم عبد اللهوي انا كنت نشوفه chaque week-end نروح نشوفه. Mais il dit même c'est un très bon joueur. Tout à l'heure on parlait c'est un défenseur de formation axiale hein, et il est défenseur axial hein. Mais en Suisse en Sion il fait vraiment un bon championnat. L'année passée avant qu'il قبل ما يطيح مريض il a vraiment phase aller exceptionnelle. C'est un super gaucher débordement des centres. المباراة تاع اليوم كيفاش شفتوا C'est pas le عبد اللهوي اللي كنت نشوفه en Suisse. Il était pas bon aujourd'hui. Mais c'est débrouillé pas mal je pense parce que défensivement Oui, mais souvent- بالنسبة لك ما كانش Souvent, il prend le ballon et il revient encore en arrière. C'est ça. Il y a toujours le corps fermé. Il prend le ballon, il se referme, il sur le revient. plan offensif il a été Offensivement, il n'était pas bon. Voilà, exactement. تكلمنا على لاكس سونترال اللي حتى هذاك لو شيف دو لا ديفونس يعني ان باترون في على مستوى الدفاع ما شفناش اليوم تحرات انا على مستوى وسط الميدان ا مومون دوني نسينا بلي كديورا كان يلعب اليوم اليوم حتى بالناصر نسينا اليوم شفنا بالناصر وكدير بالناصر اون دوزيام ميطون كان احسن كان شفنا بالناصر اللي يطلع بالبالون ويدير ريكوبيري ويطلع مي بور كديورا والخطا في الهدف اللي تلقيناه جا من وسط الميدان وين هنا كديورا يضيع الكره ولا
قاعدين نلعبوها مدلي والمدلك ما كاش اللاعب ما كاش حلول ما كاش اللاعب هذاك اللي يشد بالون هو اللي يدير لا سوليسيون للاتاك ما شفناش كنا نستناو توجور من المدافعين يرميوها في السماء. راهي هنا ضيعناها هنايا. لا ماشي في اللقطه هذه. ماشي في اللقطه هذه. هنا هنا هما يدوا الكره هنا هذه هي. شو جابها لهنا وقال يديها اغوش يديها اغوش او البيت وهنا هذه لقطه الهدف. شو Non, الهدف هذايا بوكو بلوس سي لا ديفونس بوكو بلوس. عارف او ميليو تيران tu perds un ballon. تبير دي بالون ولا إليمينيك بان دريبل ولا مي ابخي سي لا ديفونس كاين 5 موراك ولا 4. لا ديفونس لي ديفونس راه اون فاس ان بيت كيما هذا اللي عيب لونكي سيوا فريق اللي ادى الدوره ما نقولوش باسكو هادو لا ديفونس 90% ماشي هادو اللاعبين اللي كانوا في الفريق الوطني. ما تقدرش تكون عندك ما تقدرش يكون عندك فريق وطني عندك 30 لاعب ولا 25 لاعب كاع في مستوى عالي. علاش ما كاش البرازيل ولا الالمان عندهم 14 كان جوا اللي مستوى وعندهم لاعبين اللي فاروق. هذه المباريات الغير رسميه باش ما نقولوش وديه نديروا اشياء باش نصحوا اخطاء مثل هذه. كيف نديروا خطا في مباراه مثل هذه هذه راح تصحح بها هذه المقابله تصحح بها اخطاء ان شاء الله ما تلقاوهاش في المقابله القادمه ولا المقابلات اللي جايين. حنا دوك مجمع لاعب او راح يكون عنده هضره مع المدرب او يعرف كمدرب يشوف لي زيماج يشوف البلاسمون شاك جوار. مي لو ميليو تيران اليوم شفنا ميليو تيران قد يراس لا بالناصر اللي ماهوش لاعب بزاف مقابلات في البيلواسي او لا ماهوش لاعب مقابلات كبير لو ريتم سي با ماهوش لاعب في الاسترجاع ما كناش وحتى في الحفاظ على الكره وبناء هجمات بناء لعب اليوم ما يافي با ان ليدر اللي كنا نشوفوا محرز كل في البطوله الاخيره محرز. لا تحسن فريق لاعب كي تقول لاعب كبير لاعب هو اللي يمد هذيك الراحه لصحابه ان جوار والثقه هذيك اللي يفوا ان جوار. اليوم شفنا ابراهيمي سي بلي ابراهيمي اللي كنا نشوف في السنه ابراهيمي خلاص بوتيت في راسو سي بلو ان جوار انترناسيونال راهو يجي يلعب. انا افيك تو مي ريسبي ابراهيمي ما واش يمد البليس. تشوف بالرحمه هضرنا على بالرحمه اللي تحس باللي فيف كدا يدوموندي نو ابراهيمي يجو نورمال تعطي له يدور كذا ماهوش يعاون ما كاش الثقل هذاك ما كاش الوزن هذاك. ما كاش شتنا دخل المحرز تحس محرز ميم لي جوار غدوه جوار كي ما يلقاش حلول يشيرش محرز بعد محرز هو يدير لا ديفيرونس سي سا ان جوار ان كرون جوار. محرز يدخل في الدقيقه 67 ابراهيمي بدا اللقاء بصفات جيده دار بريمير 20 مينوت سوف كو كيما قال فاروق ناصر ما شاطرك شرعي ماشي ما شاطرك نو صديق في البريمير 20 مينوت كان في المستوى كان وراء تسجيل الهدف لا بريمير اكسيون هو اللي لا ديكلونشي لاكسيون دي بوت. بدا مليح دار كلكو زاكسيون تري انتريسونت افيك سي كوندويت دو بال سي بريز دو بال جوار نو 90 دقيقه ماشي 20 مينوت باش نولي ابخي 20 25 نص ساعه نهار شويه المردود تاعو كيما قال لك مونك دو ريتم لما تلعب في بطوله. شفنا اليوم حسينا بالريتم تاع قديوره ولا ابراهيمي اللاعبين اللي يلعبوا في البطوله القطريه ولا ماهوش ريتم تاع بونجاح سليماني ليكزومبل سليماني بونجاح. علاش بونجاح كان معاه جروب وبونجاح نعرفوا بلي اللاعب هذاك اللي البوز القدام ان جوا مي ان ميليو تيران لازم له كان ريتم ان ميليو تيران انت هو كلش. وانا شفنا اللاعبين ديالنا بالناصر اللي ماهوش لاعب بزاف مقابلات سورتو مورالمون لو ديرني ماتش اللي جاب دو بينالتي ما تنساش ابخي الماتش اللي ابخي ما لعبوهش كاع ما دخلش ان جوار هكذا باش تعاود يولي الشوط اللي بالنصر كان نقعدوا في الشوط الاول بصفه عامه شفنا وين بن سبعيني ولا طهرات ولا حوسوا دو لون بالون صافي الكره الطويله باش يحوسوا على اسلام ما كانش حلول لا اكزاكت ما يحوسوا على اسلام بون اسلام بار وحده ما قدرش بعد نشوفوا المسافه في كل مره نجوزوا على وسط الميدان نطيحوا في لو بياج تاع البلوك تاع لا حتى الكرات العاليه لما اسلام ما يديهم الحارس المرمى نشوفوا ان البلوك كيب تاعنا مازال في المنطقه تاعو وكاين واحد 50 ولا 60 متر تسمى دونك سي كونتريرمون في كاس افريقيا وين كنا نحوسوا على بونجاح لو دوزيام بالون كان يديه الميليو تيران تاعنا اللي كان فيغولي كيما قال بالناصر كانوا يدوا لي دوزيام دونك كون ايتي بلو بريزون اليوم في الدقيقه ناصر في الدقيقه 62 بداو لا شفنا اشياء تغييرات تاع جمال بالماضي بوداوي يدخل في مكان بن رحمه كيفاش
بوداوي في هذه المباراه. حتى ما نقدروش نقيموا بوداوي كما تلو ما سي بلي سي با بوداوي اللي نعرفوه. Exactement. ما بوداوي ماهوش يلعب صافي ديبي شحال هو او دخل ايميتون دخل في نيس. سي بلي بوداوي اللي يسحقوا الفريق الوطني. حنا دوكا الفريق الوطني يحب دي جوا اللي واجدين. بوداوي دوكا وجاي في بطوله جديده عليه فريق اللي راهو لازم له وقت دوك لازم له وقت لازم يعاود بوداوي اللي يسحقوا الفريق الوطني. بوداوي عنده قيمه وعنده مستوى لا باس به مي دوكا بوداوي راه بعيد على الفريق الوطني. انا بالنسبه لي راه بعيد ان شاء الله يكونوا يعاود دوك فينيس لازم فينيس يعاود يجي بلاصتو المكانه ديالو باسكو ميليو تيران اللي ما يلعبش وكذا سي ديفيسيل. ان اتاكون يقدر انا اتاكون بالحيله ديالو ما يلعبش مي ميليو تيران لازم تكون ريغولي تلعب باش تقدر يكون عندك لو ريتم هذا. يقحم بالليل يقحم محرز يقحم نظن انه عطاو يوسف عطالي تو جو بونس عطاو اكثر حيويه يافي بلوس دو provocation dans le jeu les 1 contre 1 il y avait un peu d'animation offensive meilleure اللي كانت في الشوط الاول او في الساعه الاولى تاع اللقاء. لازم لك ليدر في التيران ناصر. 7 دقيقه 67 دخول محرز ربما بدل غير حتى لا بريزونس تاع لورغانيزاسيون. علاش قلنا لازم لك ان ليدر في التيران. تحبوا نتكلم دوك براهيمي سي بلي براهيمي اللي كان براهيمي خرج من شغل خرج من هذيك تاع انا لاعب اساسي ولا لاعب اللي تما يتكلوا عليا راهو يجي يلعب. دوكا هو دار واش اللي عليه راح للبطوله القطريه كان يحوس على لو ترونسفير كذا. دوك براهيمي بالنسبه لي ما براهيمي بالنسبه لي ولا بالرحمه شغل تاكدنا باللي يكون عنده مكانه في الفريق الوطني. انا من دوك نقول براهيمي غير يروح يقعد في البطوله تاع القطر يلعب. ما يجي المنتخب. نو ماشي عندك لاعبين انا مكانته في المنتخب كاين ما خير منه. عندك لوناس وديلور هذوما سي بون هذو لاعبين اللي راهم عندهم المكانه ديالهم. دوكا وجاك فرحان وبالرحمه لاعبين راهم يلعبوا في البطولات الاوروبيه. المنتخب الوطني فاروق بالقايد راهو لاباس به. ما عجبناش اليوم يعني ما عجبتناش لكن ما لازمش نساو انه المباراه رقم 14 للمنتخب الوطني ما نهزمش فيها يعني بالنسبه وين كنا ما لازمش نساو وين كنا بالجمال بالماضي ما لازمش نساو. فو با دوكا كوب دافريك ترجعنا حنا هما لو ميور او موند ولو ديفي تاعنا اوني لي ميور اون افريك الحمد لله بطبيعه الحال. Et maintenant بالماضي ils sont en train de préparer la coupe du monde 2022 نولوا لا زومبي داو كوب دافريك لعبوا كوب ما كانش لا زومبي. وي معليش جست ندو كوب دافريك نقول لا زومبي مالاش نلقاوهم كاع واقف في لي زيميناتوار ما نشوفوهاش. بارك الله فيك. رفيق واحد 14 مباراه من دون هزيمه يعني معدل لا باس به. قبل ما يجي بالماضي ما كناش نشوفوا هذا الشيء. كنا يعني امام البنين كنا نخسر كنا نديروا تعادلات كنا نلقاو صعوبات ضد فرق يعني ولا منتخبات صغيره على المستوى الافريقي. لكن لو ديفي يعني اللي راح ينتظر المنتخب الوطني انه تبقى من دون انهزام يوم الثلاثاء المقبل ضد فريق بحجم ضد منتخب بحجم المنتخب الكولومبي. اكيد هي ليديال انك ما تنهزمش امام منتخب كولومبيا من حيث يعني بول المورال سي بيان بول لو جروب ومن حيث الارقام دير لو 15 ماتش تاعك سون ديفات سا سي بيان. ولكن في النهايه يعني لو ميريت يولي للمدرب اولا ثم اللاعبين لان المدرب هذا كما قلنا ورث المنتخب منهار وقدر نقول لك باغات ماجيك. الصحفيين الجزائريين اللي قالوا بلي المدرب الاسباني ماهوش مدرب والمدرب اللي جا موراه ماهوش مدرب باش جا المدرب الثالث. ثلاث مدربين حتى الاتحاديه ما راهنتش على المدرب المحلي. لم تكن تؤمن بالمدرب المحلي. بدات بالمدرسه الاسبانيه لانه رئيس الاتحاد عنده نادي بارادو وعمل مع الاسبان كمدربين حب يدير نفس الاسقاط على المنتخب الجزائري دون دراسه دون اشراك المديريه الفنيه الوطنيه دون اشراك التقنيه. في النهايه كان انيشاك. ولكن كي جينا في المدرب المحلي سيتي ان تري موفي شوا يعني وعلى بالنا باوامر فوقيه تم تعيين رابح ماجان مع كل المدرب ما احتاج اللاعب اللاعب اللي يبقى كان رمز تري غران جوار من نجوم الكره الجزائريه وعلى عيني وعلى راسي كمدرب من مصلحه الكره الجزائريه انه درنا خطا لانه نامن انا بالقرايه وبالدبلوم وبالمستوى العالي. كل المدربين تاع اوروبا ولا تاع العالم الناس تتكون وما تكونش. جينا في التروازيام شوا سيتي بالماضي parce que c'était le choix du peuple
حتى الاتحاد لم تكن تؤمن بالماضي كانه ان سوفور، لانه كانوا تحت ضغط كبير، حبوا يجيبوا مدرب عالمي باش يسكتوا الناس. في النهايه واحد ما جاب المنتخب الجزائري، جاب بالماضي طوميو بور الجيري. قلت لك في النهايه كي جاب الماضي صاب منتخب محطم. سيتي دو لامبوسيبل باش تعاود تبنيه. بنى المنتخب وقدر يدير نتائج، ولكن يعني دار منتخب باش يدير نتائج، ولكن ما بناش منتخب. لازم له عامل الوقت باش يبني المنتخب. اليوم نتكلموا على مباراه وديه، لازم امام منتخب كولومبيا يكونوا في يكون مع منتخب كولومبيا حيدخلوا. نقول لك مباراة بحجم اخر، مباراة بمعطيات اخرى، مباراة هنا المباراة تاع لي جوار، المباراة تاع اللاعبين. يعني نشوفوا راح يلعبوا بشي فيرمي راح يتبدل بيير مروه اكيد حيلعب بطريقه اخرى، راح يلعب وكانها مباراه رسميه، شبه رسميه، يعني وكانها مباراه رسميه. سي ماتش بور لي جوار. بعد ما سمعوا لاعبين، بعد ما سمعونا المنتخب السنغالي يعني دار مباراة دار نتيجة تعادل امام المنتخب البرازيلي. ان 2007 احنا لعبنا مع الارجنتين وخسرنا 4-3. كانت مباراه كبيره جدا. نفس التركيبه تاع اللاعبين، كان كافالي اونترينور. سمعنا من بعد لعبنا مع لاكيلي خسرنا 2-0. صافي ان المباراه هذه هي مباراه تاع اللاعبين. راح نشوفوا اليوم تشكيله مغايره، مغايره، مباراه بحجم ومباراه بمستوى عالي. راح تشوفوا تقول لكم سي نوتر ايكيب ناسيونال الجيري اللي لعبت المباراه تاع الار دي سي والمباراه تاع كولومبيا. منافس يحتل المركز التاسع. لان الحكم احنا رانا نتسرعوا نحكموا مباراه. المدرب راه يشوف ماناش نحكموا، رانا نقيموا. احنا نقيموا مباراه، لكن المدرب عنده نظره بعيده، عنده برنامج، عنده مشروع، على باله شو يدير، على باله في هذه المحطه هذه راح يجوز المنتخب اكوتي لانه دار بوكو شونجمون، جرب عده خطط تكتيكيه. ولكن مباراه كولومبيا حتغير، ومباراه رسميه حتشوف منتخب اخر بنفس طراز المنتخب اللي توج بكاس الامم. اسماعيل المنتخب الوطني اللي فاز بكاس افريقيا في وقت ولا واحد كان ينتظر فيه. المنتخب الوطني اللي وصل لواحد المستوى الحمد لله فرحنا ونفتخروا بهذا المنتخب الوطني بقياده جمال بلماضي. محتاج لمباراه بهذا الحجم امام منتخب كولومبي، منتخب عالمي، منتخب عنده مستوى كبير باش يعني يمر يعني الجهه اخرى، يمر لاشياء اخرى، يذوق اشياء اخرى في كره القدم العالميه. انا توجور قلت لازم نبحثوا هذه المقابلات كما هذا الطراز، خاصه اليوم في وقتها بعد التتويج بكاس افريقيا. اليوم لازم نجوزوا لشيء اخر. Exactement. RDC c'est un bon adversaire. Où le collectif n'a pas fonctionné. Ok, c'est bien. Maintenant, il va faire une analyse vidéo avec son staff. Il va corriger ce qu'il y a à corriger. Maintenant, نطلعوا المستوى نروحوا la Colombie. Il faut qu'on نقعدوا toujours في هذا المستوى. La Colombie, après on peut prendre l'Égypte, on peut prendre le Cameroun, après on prend l'équipe de France. Il faut نقعدوا في هذا المستوى parce que le projet تاعو c'est de construire une équipe compétitive باش نحضروا كأس العالم في 2022 في قطر. Et donc ce genre de match, il faut ce genre de match. Et j'ai toujours qui سمعت باللي داروا المقابله contre Colombie. Moi j'ai toujours dit il faut chercher ce genre de match pour vraiment voir on en est où par rapport au niveau mondial et qu'est-ce qu'on doit améliorer pour qu'on soit un peu au niveau mondial. Et jouer les matchs pour ne pas les perdre. لازم نلعبوا المقابلات شبه الوديه، شبه رسميه باش pour les pas voilà il faut inculquer. علاش باش نربحوها؟ علاش ماشي باش نربحوا المنتخب الكولومبي؟ il faut jouer les matchs pour les gagner. Non, oui, il faut inculquer la culture de la gagne à nos joueurs algériens. C'est-à-dire, nous jouons contre le Bénin, ou là contre l'RDC, ou là contre l'Allemagne. On joue de la même façon avec le même état d'esprit. C'est ça le projet, c'est ça ce qu'il faut faire maintenant pour le futur, parce qu'on doit vraiment rester. Et même quand on joue la Coupe du Monde 2022, il faut toujours rester avec le niveau. Comme le fait l'Allemagne. Ils ont 15, 16, 17, 17 joueurs, les mêmes joueurs, amener peut-être 1 ou 2 ou 3. L'équipe de France, c'est la même chose depuis la Coupe du Monde. C'est toujours les mêmes joueurs. يجيب ثلاثة. بعدا هو بصح في باك لو بروشان ستاج يعاود يغامر لي 23 ديالو باسكو انا شفنا اشاك فوا ديشان يجيب 2 3 جوار مي باسكو يا دي بليسي يا دي جوار اللي راهم مي فورم مي نصل مباراة كولومبيا بسرعة من فضلك. لا حيكون لقاء اخر يفو لو دير. راك تلعب دون دي كونديسيون، تلعب في ليل ستاد كيما قال لك فاروق كيشي فيرمي. لا موتيفاسيون واحده اخرى ثاني. لا لا موتيفاسيون واحده اخرى. راك تلعب
من احسن المنتخبات في العالم، لو توب 3 تاع امريكا الجنوبيه، لو توب صحيح. 3 دانييرمون ربحوا الارجنتين. ربحوا البرازيل. ما جو بونس كو راك راح تلعب ربحوا الارجنتين ماشي ربحوا الارجنتين. ربحوا الارجنتين. نو حبيت نقول لك صدير سي لو توب 3 في امريكا الجنوبيه. دونك احسن اللاعبين تاعهم ينشطوا في اكبر الفرق في اوروبا. ما راحش يكون فالكاو، ما راحش يكون لا ما عندهم علاش عندهم ميور كو فالكاو دوك. اسمع عندهم زاباتا لاعب تاع بيرغامو هذاك فالكاو دوك سي بلو ماشي عندهم ميريال، عندهم كوادرادو، عندهم لاعبين كبار، يريمينا، عندهم لاعبين ممتازين، حارس مرمى ممتاز. نضرب شوف سيتا هي بحاجه لهذا. لا احنا بطل افريقيا حتى ولو اللقاء تاع اليوم كنا لازم نعطوا له اهميه كما قال لك فاقد، لكن اللقاء هذا اللي راهو جاي راح يكون انت بطل افريقيا تلعب سينو ريكومبونس. انا بور موا الفريق اليوم انا نظن معيار مقياس نقولوا تشوف المستوى الحقيقي تاع الفريق على المستوى العالمي باش نشوفوا اليوم في اللقاء هذا اللي جاي ان شاء الله راح تكون عندنا فكره عن المنتخب تاعنا. نصر وهذا ماتش كيما هدايا ما كاش امبوسيبل تقول ما كاش موتيفاسيون. سي سير هذا الجوار اللي موتيفي 1000%. بار كونتر اليوم كونتر الكونغو انا نقول لك كلاعبين C'est ça le problème. Il faut qu'on soit motivé. Voilà. بصح لو جوار الجيريان دوك انا نهضر جوار الجيريان ما نعرفش جوار العقليه تاع الاوروبيه. جوار الجيريان ما بقناش الوقت، ما عندوش في هذه فرنسا. شكرا لك فاروق بالقايد، رفيق وحيد اسماعيل جليد والموسوعه ناصر بوي. شكرا لكل من ساهم في اعداد هذا البرنامج من صحفيين وتقنيين. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، نتلاقاو في مواعيد اخرى. تهلاو في روحكم، الى اللقاء. Bienvenidos a la cantina de Minambolo. Ole.